السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى انكم تكونوا بخير. انا نزيه احمد، النهاردة في فيديو جديد هنتكلم عن موبايل اوبو رينو 6. لو حضرتك اول مرة تشوف فيديو لينا على القناة، انزل دلوقتي اعمل لايك للفيديو، كمان اعمل اشتراك للقناة ويا ريت تفعل زر الجرس. بداية النسخة اللي معانا هنا هي النسخة ال 4G العادية مش النسخة ال 5G. كمان هنا في الفيديو هنتكلم عن الانبوكسنج بتاع الكرتونه، هنفتح كل محتويات الكرتونه وهنبص بس على الكاميرا بتاعه الموبايل في مكان اندور، في المكان اللي احنا جواه مش هنخرج من المكان. وكمان هنجرب البصمه بتاعه الموبايل ونشوف سرعه استجابه الموبايل عامله ازاي، ونبص على تصميم الموبايل ككل. يلا بينا نبدا الفيديو مع بعض. اول حاجه هنعملها هنفتح الكرتونه نبص على محتوياتها عامله ازاي. طيب قبل لسه نفتح الكرتون هقول لكم الكرتونه ما فرقتش خالص عن كرتونه الاوبو رينو 5. احنا هنا معانا اللون الارورا، ده نفس اللون السيلفر اللي كان موجود قبل كده في الرينو 5، وكمان نازل منه اللون الاسود. بالمناسبه اللون الاسود هنا في الرينو 6 مختلف تماما عن اللون الاسود اللي كان موجود في الرينو 5. اللون مختلف تماما بصراحه، حاجه تحفه. هحط لكم فيديو كده هنا فوق. طيب اول لما هنشيل الكفر ده هنلاقي الكرتونه السوداء. انا بصراحه انا من الناس اللي بتحب اللون الاسود جدا، فالكرتونه عجباني. مكتوبه كلمه اوبو هنا كده لو ملحوظه. طيب ممكن نشوف البوكس ده. البوكس ده هنا جواه هنلاقي الجراب السيليكون الشفاف، هو دي الاس بين بتاع الخط، وهنا شويه تعريفات كده مع الموبايل، ودي شهاده الضمان. خلينا نركن كل ده ونرجع علشان نبص على الموبايل نفسه. زي ما قلنا احنا هنا معانا اللون الارورا او اللون السيلفر بتاع الرينو 5. يعني اللون ظاهر معانا، اتمنى يكون ظاهر كويس في التصوير. الارورا هنا تقريبا كده متاخد من حاجه ليها علاقه بالبحر او امواج البحر. الشكل الحلو جدا بتاع الموبايل. خلينا اوصف لكم الموبايل في ايدي عامل ازاي. في شويه بروز بسيط جدا هنا في الكاميرا، ولكن مش هتحس ان هو خارج من الاطار بتاع الظهر. في بروز مش ملحوظ، بروز قليل جدا. الموبايل مسكته بريميوم جدا في ايدك، بصراحه الموبايل حلو جدا في الايد. من فوق هنلاقي هنا المايك بتاع الضوضاء، من الجنب هنلاقي المكان بتاع الخط، وكمان هنا الفوليوم اب والفوليوم داون. من تحت المكان بتاع مدخل السماعات، وده مايك وده مدخل الشحن تايب سي، وده مخرج السماعات. من الجنب هنا زرار الباور اللي فيه برضو اللون الفسفوري المشهور جدا بتاع سلسلة الرينو. طيب كمان خلينا نفتح مكان الخط نبص عليه. الموبايل هنا بيدعم تركيب كارت ميموري خارجي وكمان خطين في نفس الوقت. هو بالشكل ده الموبايل بيدعم تركيب كارت خارجي وخطين في نفس الوقت. طيب نتكلم عن تصميم الموبايل من قدام. الموبايل من قدام ما فيهوش حاجه خالص هنا غير السماعه بتاعه المكالمات مدفونه كده تحت الشاشه، مش ملحوظه قوي. ومن الجنب هنا هنلاقي الكاميرا بتاعه الموبايل. خلينا نفتح الموبايل كده وعلى ما يفتح ونظبط اعداداته هنتكلم عن باقي محتويات الكرتونه. تحت الموبايل نفسه هنلاقي دي السماعه 3.5 كويس جدا ان لسه اوبو بتنزل سماعات. وبالمناسبه لو انت حاجز الموبايل هتاخد معاك فري ليس بتاعه شركه اوبو. وهنا هنلاقي وصلة الشاحن التايب سي طبعا، وده الشاحن اللي جاي مع الموبايل اللي هو المفروض ان هو يكون 50 واط، علشان هنا البطاريه في الموبايل 4310 ملي امبير. فخلينا نرجع كل حاجه مكانها ونرجع تاني نكمل ونفتح الموبايل ونبص على الموبايل مع بعض. طيب دلوقتي الموبايل فتح معانا، خلينا على طول ادخل في الشاشه بتاعه الموبايل. شاشه الموبايل هنا دقه الوضوح بتاعتها 2400 في 1080، ده اعلى برايتنس للشاشه. خليني كمان اشغل وضع الدارك مود علشان نعرف نصور الموبايل كويس. ده اعلى برايتنس للشاشه. زي ما قلنا دقه الشاشه هنا في الموبايل ده 2400 في 1080. كمان الشاشه جايه بحجم 6.42 انش من نوع اموليد، يعني البصمه موجوده معانا تحت الشاشه. خليني اقول لكم كمان ان الموبايل هنا جاي بمعالج كوالكوم سناب دراجون 720 جي، والشاشه عليها طابع حمايه من نوع كورنيل جوريلا جلاس الاصدار الخامس.
الموبايل سلس جدا معانا في التعامل، وده ظاهر جدا معانا هنا في الاسواق. ولو دخلنا مثلا على الاعدادات او حاجه، يعني الموبايل سريع جدا، بيستجيب بسرعه جدا. كمان هنا نظام التشغيل في الموبايل كولر او اس 11.1 مبني على اندرويد 11 اهو، اندرويد 11 فيرجن 11. خلينا نقول الموبايل سريع جدا وسلس جدا في التعامل، وده ظاهر كمان في التعامل مع الموبايل من غير ما نفتح ابلكيشن او حاجه. الموبايل فعلا سريع جدا والاستجابه بتاعته سريعه، والشاشه حلوه جدا والوانها حلوه. يعني مش هنتكلم كتير عن الشاشه لان هي باينه قدامكم، الشاشه فوق ما تتخيل، ومهما نوصف فيها الشاشه بصراحه حلوه جدا وعجباني. طيب خلينا على طول نجرب البصمه بتاعه الموبايل، نشوف البصمه بتاعه الموبايل الاستجابه بتاعتها سريعه ازاي. طيب احنا دلوقتي عملنا البصمة، خلينا نجرب البصمة مع بعض. بداية البصمة كده بيظهر في الشاشة هنا كده شعار البصمة اهو، لما ندوس عليها الاستجابة بتاعتها أسرع مما تتخيل. طبعا دي حاجة كده كده معروفة على موبايلات اوبو، ولكن احنا بنجرب قدامكم سريع جدا. خلينا كمان نجرب بصمة الوش اللي احنا عملناها. يعني بمجرد ما الموبايل هيجي على وشك هتفتح معاك في لحظة، مش بتاخد وقت، في ثانية الموبايل بيفتح. يعني لو نلاحظ اللوك هنا، مجرد بس ما الموبايل بيفتح ويجي على وشك من اي زاوية كمان بيفتح معاك. بصمة في الموبايل هنا استجابتها سريعة جدا جدا جدا، ما شاء الله حاجة ممتازة. خلينا كمان هنا نتكلم عن الكاميرات بتاعة الموبايل. الكاميرا الأساسية هنا في الموبايل كاميرا 64 ميجا بكسل، والكاميرا التانية في الموبايل هي كاميرا 8 ميجا بكسل، والكاميرا التانية هي كاميرا 2 ميجا بكسل، والرابعة كاميرا 2 ميجا بكسل، وكمان جاي هنا فلاش أحادي. الكاميرا الأمامية هنا في الموبايل كاميرا 44 ميجا بكسل. فخلينا نجرب الكاميرات مع بعض، نشوف شغل الكاميرات عامل ازاي. طيب لما نفتح الكاميرا دي، الكاميرا الأمامية، خلينا نرجع للكاميرا الخلفية نشوف الأوضاع بتاعتها. أول وضع هنا وضع النايت، وبعدين وضع الفيديو، وبعدين الفوتو والبورتريه وفي مور. هنلاقي أوضاع كتير جدا، من ضمنهم وضع الاكسترا اتش دي اللي هيديك شغل عالي جدا، وكمان وضع البرو، وطبعا في وضع الدبل فيو فيديو اللي هو انت تصور بالكاميرا الأمامية والخلفية في نفس الوقت. خلينا نرجع ونشوف وضع الفوتو، الصورة العادية خالص بيكون عامل ازاي. طيب زي ما قلنا تجربة الكاميرا للأسف هتتم في المكان اللي احنا فيه، مش هينفع نروح مكان غير اللي احنا فيه. يعني إلى حد ما الصورة واضحة وفي تفاصيل كتير، وطول ما انت بتزوم الصورة واضحة معاك. ده وضع التصوير العادي. فخلينا نرجع على وضع الكاميرا الأمامية نشوف أداء الكاميرا الأمامية في الموبايل هنا عامل ازاي. الكاميرا الأمامية هنا في الموبايل كاميرا 44 ميجا بكسل، فخلينا ناخد بيها صورة دلوقتي ونبص عليها. طيب خلينا نبص على الصورة اللي صورناها. يعني التفاصيل باينة. طبعا انا فاصل التكييف فممكن يكون العرق باين شوية، فخلينا اقول لكم اهوت. يعني التفاصيل بصراحة الموضوع حلو جدا، في تفاصيل كتير جدا في الصورة باينة. الكاميرا الأمامية طبعا هنا في اوبو معروفة فلاتر كتير بقى وشغل كتير جدا. الكاميرا بصراحة ممتازة. طيب وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو الخاص بينا. اتمنى يكون الفيديو ده عجبكم. لو الفيديو عجبكم يا ريت تعملوا لايك للفيديو، وكمان تعملوا اشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس. كان معاكم نزيه احمد، استنونا الفيديو اللي جاي. السلام عليكم.